كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرتاحين؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال، ورمضان كريم وبصحه فطوركم. المهم جيت نقدم لكم اليوم واحد التحليه اللي هي سهله وبدون فرن وبدون دقيق. نبداو على بركه الله. عندنا هنايا البنات يطرو ديال الحليب، وعندنا هنايا بسكوي. البسكوي كيبقى اختياري البنات، اللي بغيتو تخلطوا، بغيتو ديروا هذاك الاسود بوحدو، بغيتو ديروا هذا الصابلي عادي بوحدو، كل واحد وشنو كيبغي. المهم عندي هنايا قياس تقريبا 5 ديال الباكيات هذا ديال هذا البسكوي هذا اللي هو بحال الشكل ديال اوريو، ماشي اوريو هو غير، المهم بحال الشكل ديالو. وعندي هنايا صابلي عادي اللي معروف. عندي هنا 4 المعالق ديال الزبده، عندي هنا 4 المعالق ديال مايزينا ديال النشا، عندي هنا جوج دانون ديال الشوكولات، وهنايا عندي 2 دانون ديال الكراميل الفلون، وعندي هنايا 2 فلون ديال الشوكولات، وهنا عندي ديال الفريز. المفروض خاصو يكون حتى هو كراميل بحال هذا، ما عنديش ماشي مشكل، نديبانيو بهذا ديال الفريز. وعندي هنايا جوج شاسيات ديال فاني. المهم البنات غنديروه في هذا المول هذا كما كتشوفوا، غادي نفرشوا ليه هذا سميتو، وغادي نطحنوا ان شاء الله بسكوي هنايا مع الزبده. المهم خليكم معايا البنات نطحنوه ونرجع معكم. البسكوي ديالنا حنا طحناه كما كتشوفوا، كيجي على هذا الشكل هذا. هانتوما كيجي بحال هكايا كيتسلك. غادي نشدوه، غنديروه هنا في هاد الطاوه هذه، في هاد المول هذا، وغنبقاو نخدموه بحال هكا بحال هكا حتى يتقاد البنات. كان
المهم البنات هكا كيجي على هذا الشكل هذا. غنديروه في الثلاجه يشد راسو شويه، تجمد عليه داك الزبده، وانا معكم نصوبوا الفلون اللي غيرافق هاد التحليه. ودابا البنات غندوزو باش نصوبوا الطبقه الثانيه. الفلون عندنا البنات على جوج مراحل. عندنا ديال الشوكولات بوحدو، وديال والثاني الاخر حتى هو بوحدو. هادو غنديرهم بوحدهم وهادو غنديرهم بوحدهم. وهاد الحليب البنات هاد يطرو ديال الحليب غنقسمو على النص غنديرو لهذا والنص غنديرو للاخر. وهاد 4 المعالق ديال النشا حتى هما غنقسموهم على النص، غنديرو على جوج هنايا وجوج هنايا. والبنات واحد الحاجه، راه فيه كيكون فيه كاس ديال السكر حتى هو كتقسميه على جوج. انا ما درتوش علاش اصلا هذاك البسكويت اللي طحنا راه حلو بزاف. نحاولوا نقصوا شويه من السكر وزيدوا الماما فيها السكر، ما خاصناش نكثروا السكر باش تاكل معنا حتى هي تدق معنا شويه. المهم البنات غادي نشدوا هذا ديال الشوكولات، هو الاول غنبداو به. وغنديروا هاد الفاني حتى هو ياك. وغنديروا هذا جوج معالق. غنديروا هاد النشا حتى هو نص ديالو، نص ديالو نص. وغنخليو النص الاخر هذاك الطبقه الثالثه. ونجيو هنا غنخويو عليهم الحليب، نص ديال الحليب. وغنحركوهم البنات، غادي نحركوهم واحد شويه. نجيب الطراف غنحركوهم البنات حتى يخرج منهم داك الكويرات ديال الفلون وديال سميتو، الكويرات ديال الفلون وديال النشا. وهاد الدانون البنات حتى الاخر عاد كنديروه معاه، حتى الاخر حتى كنديروه فوق البوطه ونخدموه، عاد كنديروه عاد كنزيدوه عليه. المهم خليكم معايا البنات، غنديروه فوق البوطه، غادي نبقاو نحركوه فوق البوطه، ما نزقاوش من التحريك حتى يبدا يبان لينا ماشي ما يكونش عقد بزاف، غير بدا يبان لينا هاد سميتو بدا يتقال، كنحيدوه من البوطه وكنجيبو كنزيدو عليه هاد الدانون هذا وكنخويو فوق داك الكيكه. المهم خليكم معايا انا غنصاوبو ونرجع معكم باش نوريكم الطريقه كيفاش دير. المهم البنات ها هو صوبناه، شوف غنزيدو عليه هذا، ها هو خرجناه من انا درتو في الفريغو، شي ها هو خرجناه. غنزيدو عليهم هاد جوج دانونات، البنات جوج دانونات. ساهل البنات، غير اللي ما بغاش يصاوب والله هادشي ولا تبارك الله ولا كلشي موجود كلشي كاين. بحال هكا البنات، هانتوما شوف هانتوما هكا.
هكا البنات وكنبقاو نديروه نحطوه على هاد هكا وكنصاوبوا الاخر حتى هو بنفس الطريقه البنات اللي صاوبت الاولى باش ما نطولش عليكم الفيديو بلا ما نصور لكم الثاني. المهم كيجي على هاد الطريقه حتى هويا وكتخدم بحال هاد الطريقه بحال هكا بحال هاد الطريقه تماما البنات. ساهل ساهل وكيجي الصراحه كيجي غزال. كنبقاو نبسطو فيه بحال هكا حتى كنقادوه هكا بهاد الطريقه البنات. هانتوما هكا خدموا بالمعلقه ولا خدموا. شتي انا في الاول خدمت بيديا عاودت خدمت بالمعلقه. من الاحسن نخدم بالمعلقه في هذاك البسكوت اللي كنبغيو نبسطوه كتسهل عليكم المعلقه دغيا صراحه زوين دغيا كتبسطو كيجي على مستوى واحد يعني ما كيجيش شي طالع وشي نازل حسن من اليد. المهم البنات هذا حتى هويا غادي ندخلوه للفريغو غادي يسخن الثلاجه الفوق بلاصه الثلج غادي يبرد. قلت لكم غادي يسخن غادي يبرد حتى هو ويشد راسو ونصوبو عاوتاني الفرن اخر وانا معاكم. دابا البنات هذا كما قلت لكم غندير هذا ديال الفريز حيت ما عنديش ديال الكراميل دابا ماشي مشكل بحال ديبانيو باش اللي عندي نفس الطريقه اللي درتها البنات في الاولى غنديرها حتى في هذه بحالها. المهم نخليكم معايا حتى نصاوبها حتى هي وانا معاكم. اخرى راه حطيتها تبرد باش تشد راسها ايوا نساليو انا معاكم نو هذا. المهم خليكم معايا البنات. دابا البنات ها هو كملت الاخر غندير فيه الفلون ديال الكراميل دابا نخلطو بهاد الطريقه هذه. بهاد الطريقه ها انتم البنات غادي ندخلو على هذا هانتوما حتى هو وغنديروه في سميتو غنديروه في الفريغو نديروه البنات نديروه هكا تيتقاد المهم غنديروه حتى هو البنات في الفريغو يجمد وانا معاكم. المهم راه هنايا درت واحد شويه ديال بسكوي واحد بيمو حتى هو طحنته هو باش غادي نزوق ان شاء الله من الفوق. المهم خليكم معايا حتى لاخر الفيديو البنات. دابا البنات هاي الكيكه ديالنا التحليه ديالنا خرجناها من الفريغو هكا كتجي على هاد الشكل البنات. هانتوما كتشوفوها كتجي زوينه هانتوما كاع جمدات. المهم من هنايا راه ضروري كتزوقوها باش ما بغيتو اللي عندكم كتزوقوا به. انا شديت هاد البسكوي هذا طحنته هو باش غادي ندير باش غنزوقها من الفوق. المهم خليكم معايا البنات. دابا البنات غندير لها الكونفيتور هذا من الفوق باش يسق ليا داك سميتو هنا من الفوق بهاد الكونفيتور بحال هكا باش يسق ليا داك البسكوي من الفوق. البنات راه واخا ما درتش فيها السكر
والله العظيم ما دقت هذاك الفلون اللي كنت كنصاوب فيه قبيله الا حلو. ما ديرش فيها. المهم حاولوا تنقصوا السكر شويه وحاولوا تنقصوا الملح شويه، راه على حساب صحتكم، واحد يحافظ على صحته شويه. نحاولوا نحطوه هنايا ونقطع. ما خليك معايا البنات نقطع هاد القاعد هذا وانا معاكم. دابا البنات غنديروا عليها هذا اللي عندكم، اللي باش ما قدرتوا ديروها ديروها. ما كان عندكم الشكلاط نبقاو بهاد الطريقه بحال هكايا حتى نكملو. البنات هذه اول مره كندير بحال هذا بحال هانيت، ولكن بطريقه ان شاء الله حتى شي نهار ونشاركها معكم البنات. هذه اول مره كنجربها، قلت نجربها مع البنات وقدامهم وما كيشوف. صدقت هي هذيك ما صدقتش باش شتوني باش شتكم. بحال هكا. المهم البنات نتمنى تكون عجباتكم هاد التحليه هذه، ونتمنى تجربوها وتردوا عليا الخبر. وما تنسوناش من جيم وبارطاجيو مع حباباتكم ومع صحابكم والناس اللي عزيزين عليكم والناس اللي كتعرفوهم عزيز عليهم عزيز عليهم الكيكات وعزيز عليهم الطياب وعزيز عليهم هادشي كامل. ورمضان كريم وخليتكم على خير البنات.